السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو ان شاء الله اللي غنعطيكم بعض النصائح اللي غيفيدوكم ان شاء الله بزاف. بالنسبة للناس اللي باغيين ياخذوا كاميرا اول مره، الحوايج اللي تبعدوا منا وبعدوا من les grandes surfaces اللي كيبيعوا كيكون فيهم واحد الثمن طالع. راكم عرفتوا نتوما ان الاسواق الكبرى كيجيبوا des modèles اللي début de gamme كيبيعوا بواحد الثمن اللي بعض المرات كيقدر يوصل حتى ال double ديال ال prix ديالها باش كتباع في les magasins les professionnels مثلا. وكتلقاهم كيجيبوا مثلا كانون 4000 D كيبيعوا ب 5500 درهم حتى 5000 على حسب ال budget، على حسب. المهم في الثمن الناس اللي مشاو كيلقاو بالثمن، وكاميرا اللي تقدر تاخذ بنص الثمن ديالها كاميرا احسن منها. كاين الناس اللي ما عارفينش كيركزوا على الموديل، الموديل ماشي واحد الحاجة اللي مهمة. كتلقى مثلا 2020 ولكن راه ما فيهاش مواصفات اللي زوينين. 4000 D مثلا ال série ديال 1000 كامل حاولوا تبعدوا منه، واخا هو معطي الناس اللي يلاه بادين ما فيش مواصفات زوينين. من بين الاشياء اللي ما مزيانينش ما كيعجبونيش فيه ان ما فيش autofocus في la vidéo، ما فيش l'écran اللي كتكون qualité ديالها full HD، l'écran اللي كتكون qualité ديالها مزيانه اللي تقدر تشوف les photos les vidéos اللي كتصور مزيانه، كتكون مخدومة بواحد la matière اللي عيانه بزاف. من الاحسن تبعدوا من ال série ديال 1000 كامل. شوفوا مثلا ال série ديال اللي فيه ثلاثة ديال الارقام 600 الفوق 700 ل 550، هادو مزيانين وتاخذهم بثمن مزيان مقارنة مع هادوك. راه كيف بحال كيعطيوك شي حاجة اللي كاميرات اللي ما تصلحش لك. الان كنفضلش 4000 1000 D 2000 D، هادو كاميرات اللي عيانين كتلقاهم ناقصين بزاف ديال المواصفات كيديروا لك الويفي. بحال انا خصني الويفي في هذيك الكاميرا، الويفي راه بزاف ديال الناس ما كيستعملوش. مثلا 4000 D محيد لها l'autofocus في la vidéo، محيد لها l'écran اللي qualité مزيانه، ناقص لها من ال point ديالك خفيفة بزاف، محيد لها 4000 D الصوت في la vidéo، عاطينك الويفي. انا شنو ندير بهذا الويفي؟ كيحاولوا تشوف الويفي تقول صافي هذيك كاميرا من les caméras الاخرين، غنمشي غناخذ هذه الكاميرا ومحيد لك اشياء اللي مهمة. الويفي راه عطا الله les câbles، عطا الله بزاف ديال الحوايج اللي تقدر دوز بهم les photos ولا les vidéos ديالك ب qualité مزيانه. كيديروك وكيبيع لك ب 5000 درهم. تقدر مثلا تاخذ كاميرا كانون 600 D ولا نيكون D 5200 3000 درهم، احسن من ال qualité ديال هاد الكاميرا اللي تاخذها جديدة. والناس اللي ما عارفينش كيبداو بالجديد، لا بغيتو بالجديد سيروا حاولوا تاخذوا كاميرات ب qualité مزيانه وحاولوا تاخذوا من les magasins professionnels، ماشي les magasins الاسواق الكبرى اللي كيكون عندهم كيبيعوا بزاف ديال الحوايج كتلقاهم حاطين واحد الكاميرا كتلقاو هو ما عارفش. ما غاديش نلومو ال commercial نقول لك عطاك حاجة خايبة ولا شي حاجة، حيت هو ما عارفش. هو راه كيقرا la description ديك الاشياء اللي كتكون الفوق 18 mégapixels vidéo full HD wifi وصافي، كيبقى يقول لك ها المواصفات كيحاول وراه ما عارف حتى لعبه، راه تقول له الايزو راه ما غيعرفوش. حاولوا تاخذوا من les magasins les professionnels، تبعدوا من ال série ديال 1000، ال série ديال نيكون 3200 3300، هادو مزيانين. هادو راه début de gamme ديال les appareils كانون راه احسن نيكون، احسن من les début de gamme ديال les appareils ديال الكانون. وحاولوا تبعدوا من les séries ديال الالاف، حاولوا تبعدوا من les grandes surfaces راه كيبيعوا بواحد الثمن اللي خيالي اللي ما عارفينش علاه كيبيعوا بهذوك الاثمنه. وحاولوا كنركز على كنتو تاخذوا حاجة occasion كتاخذها بثمن مزيان، وكتاخذها مثلا على سبيل المثال مثلا تاخذ كاميرا ب 5000 درهم، 5000 درهم تقدر تجيب بها كانون 250 200 D 250 بشي 5500 تقريبا les appareils les objectifs standard احسن لك من دوك. تقدر تجيب كانون 70 D تقريبا حتى هي ب 5000 درهم ب 4500 و qualité ديالهم احسن من هادوك و des appareils professionnels. هذيك راه تاخذها مثلا 4000 D تاخذها ب 5000 درهم 5500 تخرجها 2000 درهم ما غتجيبهاش لك وما كاينش اللي يشراها. الناس اللي عارفين راه ما كيشريوش ال série ديال 1000، حاولوا تعرفوا هذه القضية. راه الناس اللي عارفين في ال domaine راه ما كيشريوش les séries ديال 1000 1200، كيحاولوا يقلبوا وياخذوا حاجة نقية occasion ب garantie. ولا بغيتو تاخذوا من les magasins حاولوا تركزوا على ال garantie وحاجه تكون نقية، و les magasins اللي كيعطيو garantie ما تاخذوش من les magasins اللي ما كيعطيوش garantie، ولا تحاولوا تاخذوا من عند شي واحد اللي confiance. ال confiance وال garantie راه كيكون عند les magasins ولا عند شي صاحبك، شي واحد اللي كيخدم بكاميرا وما كيعطيش الخدمة بزاف. وحاولوا ما تاخذوش مع الناس اللي كيخدموا ب les caméras بزاف، مثلا بحال les labos وداك الشيء. حاول تقلب l'état الا كانت خدامه بزاف راه ما تصلحش، كتكون هبطات في la qualité ديالها بزاف. هادو بعض النصائح بالنسبة للناس اللي ما عارفينش. وديما حاولوا تركزوا على ال garantie معاه. واخا نقول لك قلب، الناس اللي ما عارفينش راه ما غيعرفوش يقلبوا عليها، كنقول لكم حاولوا تركزوا على la garantie وحاولوا تاخذوا les caméras اللي كيكون qualité ديالهم مزيانه، ما تمشيوش غير لاخر موديل. راه الكاميرات راه ماشي الخوت، ماشي بحال الطوموبيلات، ماشي بحال بزاف ديال الحوايج. كاميرا راه كتلقى موديل ديال 2012 كتلقى احسن من موديل ديال 2022 ديال دابا، على حسب الشركه، على حسب ديك ال gamme ديال الكاميرا، واش gamme ديالها مزيانه ولا دايرنا للناس ديال الله كيبداو. و les séries ديال 1000، ال série ديال 1000، باش نقول 1000 راه كاع les séries 1000، 2000، داكشي 4000 راه كاع كيتسمى. اي série فيه 1000 في الكانون، 2000، 3000، 4000، 5000 راه كيتسمى série ديال 1000. هذا ما كنرشحوش ليكم، حيت كتلقى كاميرا مثلا في كما قلت لكم 2023 ما فيهاش les avantages ديال الكاميرا اللي خارجه في 2012. هادشي اللي كان في هاد la vidéo، نتمنى تكونوا استفدتوا معنا ان شاء الله. وبالنسبة للناس اللي كيتواصلوا، اللي كانوا كيبغيو يدوزوا هنا، راه ال magasin دابا مفتوحه. كانت الخدمة كناش كنكونوا disponibles بزاف في رمضان. المهم اللي بغى شي حاجة ان شاء الله، راه التوقيت ديال الكاميرا لانس كيبدا من 9 ديال الصباح حتى ل 11 الليل، وكنفضل les rendez-vous بالتليفون باش كتعرف المحل واش محلول ولا ما كاينش. هادشي اللي كان في هاد la vidéo، السلام عليكم.